جايلكوا النهاردة بحاجة جميلة جدا، أحلى وأفضل وصحي جدا وشيك جدا وطعم جدا، أحلى بكتير من شوكولاتة دبي. والمكونات صحية وسهلة وسريعة، متاخدش وقت متاخدش تكلفة، جميلة جدا والله الطعم حكاية، وصحية جدا وخفيفة. يلا بينا ندخل على الطريقة وأقولك على المقادير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعليه أفضل الصلاة والسلام. أنا جايبة معايا مش مجفف، هحط منه كمية مش كتير. وانتوا داخلين الفيديو كده متنسوش يا جماعة تحطوا اللايك بوليز، اللايك بوليز بوليز بوليز، لأنكم مقصرين أوي في اللايك. اللايك مش بفلوس، ده انت تكة واحدة عشان خاطر بس الفيديو يترفع. مية سخنة، هنقع المشمش المجفف 5 دقايق في المية السخنة زي ما انت شايفة كده، وهسيبه على جنب بقى. بقولك 5 دقايق مش بخمس، لأ 5 دقايق. وخلاص كده عدت ال5 دقايق. هجيب بقى فوطة، مناديل مطبخ، اي حاجة عندك نضيفة، وتفردي عليها تنشفي كويس قوي المشمش اللي احنا نقعناه في المية السخنة، هنشوفوه كويس قوي. كل الخطوات بسهولة جدا. هنشفها كويس. قاعدة انا ولادي، فولادي بيقولوا يا ماما مش هتخترع لنا حاجة حلوة نسهر عليها؟ قلت لهم يا سلام، من عينيا الاتنين، من عينيا الجوز ومناخير اللوز، يا سلام. قمت قايمة بقى داخلة على المطبخ وجايبة أشيائي وأدواتي، وقمت فاتحة الكاميرا واديتها اختراعات. بس طلع اختراع جامد. على فكرة الوصفة دي حصرية عندي في القناة وحصرية في مصر على فكرة، عشان تبقوا عارفين بس ان سندريلا من غير ليه بتجيب لكم المفيد والفاخر من الآخر. ضربتها بالهاند بلندر، عندك كبة ماشي، عندك هاند بلندر ماشي، عندك خلاط ماشي، اللي عندك اعمليه. هجيب بولة كمان، وسوداني، حمصت سوداني. السوداني ده كمية بسيطة وتحمصيها الأول. والهاند بذات هاند بلندر بتاعي بنفسه بشخصه برضو، وهديها ضرب بالهاند بلندر زي ما انتوا شايفين. نعمته كويس قوي. ده برضو عندك مطحنة، عندك كبة، عندك هاند بلندر، ما عندكيش هاند بلندر حطيه في كيس تلاجة، وفضلي تدب عليه بايد الهون او بالنشابة او اي حاجة عندك، واضربيه ضربا مبرحا فادحا لحد ما يديك اللي انت شايفه قدامك ده وينعم كده. حلو الكلام، حلو الكلام. جبت حبيب قلبي اللي ما بستغناش عنه في كل الاحوال، خلاطي حبيبي. حطيت فيه المشمش اللي انا ضربه بالهاند بلندر، تمام، لان انا حسيت ان هو عاوز ينعم سيكا. والهاند بلندر مش عاوز يعني ما ادانيش النتيجه اللي انا مستنياه بصراحه. خلاطي حبيبي هو بصي اللي بيجيب من الاخر، مستغناش عنه خالص. انا ضربتها شويه في الخلاط لحد ما نعمت معايا، وهضيف لها دلوقتي معلقه عسل ابيض كبيره. ماشي حبيب قلبي، ركزي في الخطوات. معلقه عسل كبيره. يا جماعه الوصفه دي حلوه قوي، اللي عندهم سوء تغذيه، واللي ما عندوش تركيز، واللي عنده انيميا، واللي ضعيفة يعني رفيعة، انت فاهمة؟ دي حلوة ليكي شغالة.
وحلوة للعيال الصغيرين الأطفال، فيها عسل وفيها مشمش، فيها حاجات حلوة يعني. والسوداني، فول السوداني كلنا عارفينه وعارفين فوائده برضه. يا جماعة أنا من عشاق الشوكولاتة قلبا وقالبا إن جيتوا للحق، يعني أنا بحب أي حاجة فيها شوكولاتة، فتلاقيني أغلب الوصفات عندي على القناة شوكولاتة بالشوكولاتة، يا شوكولاتة من أجل الشوكولاتة، هي شوكولاتة فور ايفر. خلاص كده أنا نعمت الدنيا بقى، وضربت العسل والمشمش كويس جدا في الخلاط، زي ما انت شايفة القوام بتاعها ده النهائي. خلاص كده، خلاص كده ندخل بقى على الخطوة التي تليها. شوكولاتة بيضة هتعملي بها ايه هقولك دلوقتي. هكسرها كويس، وكنت مجهزة حمام المية السخن على البوتاجاز، هعمل لها حمام سخن كده في السريع وارجع لكم تاني. لايك، وما تنسوش الصلاة على الرسول عليه افضل الصلاة والسلام في الكومنتات، تاخدوا حسنات وناخد احنا كمان حسنات، مش كده ولا ايه؟ كيس تلاجة بقى، هي المفروض يكون فيه قالب سيليكون اضيف فيه الشوكليت بتاعتي، بس انا ما عنديش، والجيش قالك ايه اتصرف. فانا فتحت كيس تلاجة عندي، قمت حاطاه في قالب التوست، وبعد الشوكولاتة ما خدت الحمام السخن الجميل هنفردها بشكل عشوائي في القالب. ازاي؟ دلوقتي هتشوفي. اهو زي ما انت شايفه، اثبته بس كويس عشان يبقى متثبت قدر الامكان، وهتشوفي بقى الطريقه العشوائيه بتاعت الجميله اهو، نطور نطور، واخده بالك؟ ليه بقى الحركه دي هقولك بعدين برضو، ما تتبقيش الاحداث، خليكي معايا خطوه خطوه. يا جماله يا جماله، يا تكاتك، يا تكاتك يا سندريلا، تنسيش اللايك بالله عليك، اللايك يا اختي. ده خلاص انا حطيت كده ضفت السوداني، فول السوداني بعد ما كنت نعمته على المشمش المطحون، وهديلهم ضربة بالهاند بلندر عشان يتجانسوا ويتناغموا مع بعض وينعم الخليط. تمام كده، شايفين القوام وشايفين الحركات، هي ضربة في السريع كده بس ايه ألمهم مع بعض كده. واحدة تيجي تقول انا ما عنديش هاند بلندر في الخلاط، في الكبة حبيبتي فيش كبة، في الخلاط فيش خلاط، بإيدك بقى يعني، تهرسيها هرسة جميلة. خلاص كده انا خلصت الحشوة بتاعتنا كده، انا كده تمام تمام التمام. هركنها بقى على جنب واشوف الخطوة التي تليها برضو. يا جماعة القعدة دي بالليل دي بقى، النهاردة الخميس وبكرة الجمعة اجازة بتاعت العيال، وتبقوا بقى ايه لمة الأسرة، بتبقى خميس وجمعة، فاكرين أيام زمان كده، ونقعدوا بقى نجيب اللب والسوداني والفشار والمشروبات السخنة، ونقعدوا بقى كده، وتبقى قاعدة جميلة قدام التلفزيون بالليل. دي برضو النهاردة بقى العيال خدوا على الحاجات والمسليات والحاجات اللي أنا بعملها لهم كل خميس، الشوكولاتات بقى، هما زي طالعين اللي بيحبوا الشوكولاتة، فاحنا تلاقي كل حياتنا عايش شوكولاتة في الشوكولاتة كده. وكل يوم ماما مش هتعمل لنا اختراع بالشوكولاتة، اقول لهم حاضر يا حبايبي، واقوم داخله عامله لهم الحاجات دي. هقطع بقى الشوكولاتة كويس قوي بالسكينة، وانا برضو مجهزة حمام الماء السخن على البوتاجاز، على ما اقطع الشوكولاتة بتاعتي تقطيع ناعم زي ما انت شايفة كده. التقطيع ده ليه بقى؟ عشان تنجز معاكي على النار، ما تاخدش وقت. شوكولاتة خام اي نوع، عايزاها دارك تمام، عاوزاها بالحليب تمام، براحتك. اللي بيحب الشوكولاتة يكتب لي في التعليقات، وانا عندي وصفات قد كده بالشوكولاتة برضو كتيرة.
فيه وصفات كتيرة جدا بتتعمل بالشوكولاتة ومغذية جدا وما بتكلفش، غير مكلفة اطلاقا. لو حابين وصفات كتير تاني بالشوكولاتة قولوله في التعليقات، وانا ان شاء الله بإذن الله هعمل لكم المطلوب. كده انا هصب الشوكولاتة بتاعتي في القالب بتاعنا اللي احنا جهزناه قبل كده بالشوكولاتة البيضة، وهفرده كويس يعني بالتساوي قدر الامكان. حاولي ان كله يبقى سمك واحد. الوصفة دي ما تاخدش معاكي وقت، كلها نص ساعة بالظبط تكوني مخلصاها، ما بتاخدش وقت خالص. اهو زي ما انت شايفة كده بالاسباتولا هبدأ افردها في الجوانب كويس قوي، هفرد كويس قوي وهنطقها خبطها خبطتين عشان خاطر يبقى كله سمك واحد. اهو خلاص كده انا خلصتها، هحطها بقى في التلاجة تجمد. خلاص كده قعدت في التلاجة 10 دقايق، الجو ساقعة فربطت بسرعة ما غابتش. هجيب بقى الحشوة بتاعتنا اللذيذة. كان ميكس يا جماعة، كان ميكس رهيب. ال المشمش فيه سنة مزازة سيكة كده على الشوكولاتة جامدة بصراحة، جربوها فظيعة فظيعة فظيعة. على الفول السوداني مديها نكهة جامدة قوي، ولا جميل قوي، بتدوب في البق بقى، جميلة خطيرة. هفردها بقى في القالب بتاعي كويس جدا، يعني انا عاوزاها قدر الامكان متساوية، كلها كلها متساوية وكويسة بانتظام، لان دي نقطة مهمة جدا في الوصفة بتاعتنا بتاعت النهاردة. حبل الجوانب تلميها والاحرف تلميها، ولازم كلها تبقى سمك واحد او زي ما انت شايفة. خلاص كده انا عملت برضو في القالب نفس الخطوة بتاعت الشوكولاتة البيضة والشوكولاتة الدارك، وعملتها بنفس السيستم يا جماعة، وقعدت في التلاجة 10 دقايق وهي كده تمام جاهزة للتقديم. اللي عندها بقى قوالب سيليكون هيبقى المهمة أبسط من اللي أنا عملتها دي. هتبقى القالب وتحط فيه شوكولاتك وتصب فيه الشوكولاتة الدارك أو الشوكولاتة بالحليب، وتعملي الخطوات دي كلها بانتظام جدا. شايفين يا جماعة الطعم والله جامد جامد جامد. شايفين الشكل؟ بسم الله ما شاء الله. ولا تقولوا لي بقى شوكولاته دبي ولا لا، احنا شغلنا جامد وشغل فاخر من الاخر. بألف هنا والشفا يا رب، تكون وصفة النهاردة خفيفة على قلوبكم وتكونوا حبتوها. ولو وصلتوا معايا لغاية هنا من الفيديو ما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل جرس الكل عشان يوصلكم مني كل جديد. بحبكم في الله. مع السلامة، باي.